Bonjour mes amis, مرحبا بكم في قناة أوتو فورماسيون قناة تعليم. غنتكلمو في هاد الفيديو على لي ديماراج ديريكس، لأنه نشوفو في لي فيديو آخرين إن شاء الله لي زوتر تيب ديماراج إطوال تريونغل، ديماراج إليميناسيون بار ريزيستونس، ديماراج روتوريك ستاتوريك. في هاد الفيديو غادي نشوفو أول حاجة لي زيليمون لي كاينين لي غنخدمو بهم، وغادي نشوفو أهم حاجة هي الباساج ديال الكورون في هاد الشيما، سواء بالنسبة لديماراج ديريكت ولا بالنسبة لديماراج سواء بالنسبة لديماراج ديريكت ان سول سونس ولا دوبل سونس. على بركة الله. بالنسبة لديماراج ديريكت ان سول سونس عندنا كيف كنشوفو بارتي دو بويسونس اي بارتي دو كوموند، لأنه في أي ديماراج عندنا جوج ديال لي شيما، شيما دو كوموند شيما دو بويسونس. شيما دو بويسونس هي هادي، شيما دو كوموند هي هادي. غنبداو بالسيميلاسيون باش يبان لينا كل إليمون وشنو كيدير في هاد الشيما هادي. غنبداو عندنا ديجونكتور بارتي بويسونس، لي تيب ديال ديجونكتور كاينين بزاف. عندنا هنا كومباكت، كاين ديجونكتور موتور، كاين ديجونكتور ديفرونسيال، يونيبولير، تريبولير. غنشوفو من بعد كونتاكتور، لي كونتاكتور بويسونس، كاين لي كونتاكتور دو كوموند اوسي. هذا كونتاكتور دو بويسونس اكسيتاسيون 24 فولت، فيه 3 ديال لي كونتاكت بويسونس اي كونتاكت كوموند. عندنا رولي تيرميك بور لا بروتيكسيون دو موتور، وعندنا موتور اسانكرون. بارتي كوموند عندنا ديجونكتور كوموند بروتيكسيون، عندنا ترانسفورماتور 220 24. ابخي عندنا كونتاكت ديال رولي تيرميك اللي كاين عندنا بويسونس، عندنا بوطون بوسوار، بوطون بوسوار كونتاك فيرمي داري، و بوطون بوسوار كونتاك اوفير بور مارش مانتيان ديال لا بوبين، اي لا بوبين دو كونتاكتور بويسونس KM1 اللي خدامين بيه. و ابخي كاين عندنا واحد كونتاك ديال ديماراج KM1 و كونتاك ديال اون كا دي ديفو تيرميك F1. نسدو كونتاك بويسونس كيف كنشوفو في السيميلاسيون، يعني لا طونسيون واصلة عندنا او نيفو ديال لونطري ديال لي كونتاكتور. إلا مشينا بارتي بويسونس كونتاك فيرمي عندنا بوطون بوسوار كونتاك اوفير، ندركو على بوطون بوسوار. فوالا لا بوبين اكسيتات، كونتاكتور لي كونتاكت ديالو تسدو، وعندنا موتور كيدور. و موتور انه حيدنا يدينا على يعني الكونتاكت ديال البوطون بوسوار مازال مفتوح، ولكن موتور اونكور اكسيتي بهاد الكونتاكت مانتيان اللي كاين هنا. الى بغينا نوقفو السيركوي نوركو على البوطون اري، يوقف لنا السيركوي. نعاودو نديماريو، لا لومب ديماراج شاعلة، لا لومب ديفو طافية، كرييو ديفو. فوالا ديماراج السيركوي ديماراج تحل اكوز F1، و لا لومب سيناليزاسيون ديفو شعلات. هذا بالنسبة لديماراج سول سونس. ندوزو ديماراج دوبل سونس، ديماراج ديريكت دوبل سونس. عندنا بارتي بويسونس و بارتي كوموند. بارتي بويسونس كيف كنشوفو عندنا ديجونكتور موتور، عندنا جوج ديال لي كونتاكتور سونس 1 كونتاكتور سونس 2، عندنا رولي تيرميك بور بروتيكسيون، وعندنا موتور اسانكرون. بالنسبة لبارتي كوموند عندنا ترانسفورماتور 220 24 لأن
السيركوي دي كوموند خدامين 24. عندنا ديجينكتور دو كوموند بروتيكسيون. عندنا رولي تيرميك اللي هي نفسها اللي كاينه هنا، كناخدو واحد الكونتاكت ديالها باش كنديرو سيكوريتي كيف ما شفنا. وعندنا بوطون بوسوار فيرمي بور لاري، اي بوطون مارش. عندنا جوج بوطون مارش سونس 1 اي بوطون مارش سونس 2. الا تبعنا السيركوي ديالنا غنلقاو من هنا كيدوز تقسم على جوج، باش غنكسيتيو هاد الكونتاكتور وباش غنكسيتيو هاد الكونتاكتور. وباش كنبدلو حنايا كنعرفو انه باش تبدل لو سونس دو موتور خاصك تبدل جوج ديال لي فاز. الا تبعنا السيركوي من هنا، هاد بوين 27 الا جايه من هنا طق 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 ديزل 29، يعني هادي لالين الاولى واخد منها جايه من هنا، ولكن عايز من السورتي ديال الكونتاكتور غيولي في لالين 1. بالنسبه ل 26 واخد من لالين 1، لكن في السورتي غيدوز لالين 3. و بالنسبه ل لالين 2 كتبقى هي ما كنبدلوهاش، يعني عوض غتبقى تبدل او نيفو، تبدل جوج ديال لي فاز او نيفو ديال بلاكابون دو موتور، كتخليها وكتبدل لي كونتاكتور، كتبقى تبيرميتي بيناتهم بواحد السيركوي دو كوموند. هذا هو اللي كيتسمى كوموند ديريكس ا دوبل سونس. غنشوف ديريكت لانه ما كاينش بوطون طومبوريزاتور ولا هذا غيباسكلي بهذا اوتوماتيك، لا خصك ضروري تورك على ستوب كيف كنشوفو عاد باش تعاود دير السونس الاخر. عندنا هنا واحد تريونغل، هذا فيروياج ميكانيك كيف كنشوفو في الفوطو، هذا فيروياج ميكانيك. وفي الديماراج دوبل سونس كيكون فيروياج ميكانيك وكيكون فيروياج الكتريك. كاين بعض لي كونتاكتور اللي ما فيهمش فيروياج ميكانيك، مي فيروياج الكتريك ضروري كديري نتا في الشيما ديالك ديال كوموند. فوالا بركو على بوطون مارش غيتسد لينا المانتيان، مي افون غيدوز لينا، يعني الا بغينا ناخدو الباساج دو كورون غيبدا من ديجينكتور بروتيكسيون غيدوزو لي تيرميك، ابخي بوطون اري، ابخي بوطون بوسوار اللي حنايا ملي كنوركو الكورون كيدوز ديريكتومون كام 3 اللي هو فيروياج الكتريك، غيدوز لنا الرولي لابوبين ديال الكونتاكتور كام 2 اللي هو مسدود دابا. ها هو يعني السيركوي دو بويسونس طق طق ديزو لي تيرميك الموتور كيدور. الا بغينا نوقفو خصنا ضروري نوركو على بوطون اري، دونك سو سيركوي اون اري، نوركو على دوزيام سونس بوطون مارش. فوالا لا بوبين إليكسيد، دوزيام كونتاكتور enclenché، موتور في السونس الثاني. الا بغينا نوقفو خصنا ضروري نوركو على بوطون اري الثاني. دوزيام فوا بوطون مارش، فيروياج اللي تكلمنا عليه فيروياج ميكانيك ولا فيروياج الكتريك كام 3 كام 2. ها لو غول ديالهم انك غتبرك على بوطون مارش، اكسيتا كونتاكتور اي يكون يديماري، غتبرك على بوطون دوزيام سونس ما غي تاكسيتاش. علاش؟ لان هاد كام 2 اوفير بسبب هاد لابوبين اللي هي ماكسيتية ديالو. الا بغيتي ديماري خصك توقف السيركوي وتورك على بوطون مارش. هاهي هادي تحلات لي كونتاكتور كونتاكت فيروياج اكوز ان هاد لابوبين هادي اكسيتي. ندوزو نتيستيو ديفو تيرميك، كريو ديفو فوالا سيركوي اون اري.